مليون مشاهده جابتها في الانستغرام. هذه زيدوا لها ثاني مليون جابها لي وين؟ في التيك توك. كامل جربوها. اليوم راح نديروها مع بعضنا بطريقة وصفه بزاف اقتصادية، الا وهي بالفارينه، وراح تنجح لك من اول تجربه. انا مانيش محترفه في الديول، ولكن عندي القلب الحار. توكلوا على ربي، بسم الله. كيله فرينه، مغرف صغيرة ملح، مغرف كبيرة زيت، وكيله ماء. ضربي بال fouet ولا بال برامي اخر يدير شوية فقاعات، ما تخليهش يريح. في ساعة جيب المقله تاعك وبدا مسح. المقله تكون سخونة ويدك تكون خفيفه، ال pinceau يكون عريض، وانتي تكون قلبك حار وحابة تخدم. تنجحي. الاولى لا لا، ثانية لا لا، ثالثة لا لا، pero العشرة ايه. من الاحسن الديول تاع الفرينة ادهنوهم بشوية زيت باش ما يبسولكمش كي تخرجوهم من الفرن. انا درتهم رقاق قد ما قدرت، ولكن ما يتكسروش. علاش؟ هذا يعطيني قرمشه رهيبة في الديول تاعي كي نعمرهم ونحشيهم حشوات. واش نحكي لك، بقاي معايا فقط. سيكي انا جربناهم بالسميد وجربناهم بالفارينه، يبقى عليك غير تجربيهم انت يا عزيزتي. واش راكي تستناي حتى يوصلوا 100,000 الطزينه عزيزتي؟ هانا كملنا مع بعضنا صح. شوفوا الاولى بالك ما تصدقش، ولكن الاخيرين راح يجوا، واش نقول لك، تقولي محترفه فيهم. ما تتقلقيش، الا تقلقتي راكي ترمي العجينه، ولا رميتي العجينة رانا في الخساره. متابعه وقلب ومع السلامة.